حتى بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبة فادخلوها خالدين وقالوا الحمد وقالوا الحمد لله
فنعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض ونتبوأ من الجنة حيث نشاء. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق